لن تصدق ماذا يحدث لك عندما تتناول البصل. فوائد لا تحصى للبصل ستجعلك تتناوله كل يوم، خصوصا إذا كنت تعاني من نزلات البرد، الإنفلونزا، السكري، الضغط، القلب، الكبد، الكلى، البروستاتا، الضعف. ستتعرف على العلاج الرباني لمعظم هذه الأمراض من خلال هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، لا تشاهد وترحل، ولكن أكرمنا بالصلاة على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وادعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت البصل، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشتراك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. البصل ليس مجرد مكون شهي يضيف نكهة لوصفاتك المفضلة، بل هو أيضا صديق لصحتك، يحمل العديد من الفوائد الطبية. إنه يحتوي على مكونات فعالة تساعد في تعزيز الصحة والوقاية من الأمراض. في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية سنأخذك في رحلة مثيرة لاكتشاف الجوانب السحرية للبصل، وكيف يمكن أن يكون حليفك القوي في مواجهة البرد والإنفلونزا والأمراض المنتشرة في هذه الفترة. فعندما يتعلق الأمر بمواجهة البرد والإنفلونزا، يظهر البصل كأنه بطل حقيقي يقف بجانب جهاز المناعة لديك. وتخيل معي أن وضعك لشريحة من البصل داخل جواربك قبل النوم، وتستيقظ في الصباح لتجد أن أعراض الإنفلونزا قد تلاشت. رغم أن هذه الطريقة قد لا تكون مدعومة بأدلة علمية قوية، إلا أنها تعكس القوة الخفية للبصل في مكافحة الجراثيم والفيروسات. لنكتشف معا في هذا الفيديو أيضا كيف يمكن للبصل أن يحمي قلبك وينظم مستوى السكر في دمك، ويحارب قرحة المعدة، ويحسن صحة فمك، ويقيك من الأمراض السرطانية. سنقدم لك أيضا نصائح علمية حول كيفية استخدام البصل في علاج البرد والإنفلونزا بناء على الدراسات العلمية والمعرفة التقليدية. تابعونا في هذه الرحلة المثيرة لاستكشاف عالم البصل وفوائده الصحية الرائعة. أولا، كيف تتناول البصل بطريقة صحيحة؟ تناول البصل طازجا أو مطهوا بزيت الزيتون أو السمن البلدي، أو مشويا أو مسلوقا. يقلل هذا من الإصابة بالجلطة الدموية، لأن العامل الموجود في تركيب البصل والذي يمنع الجلطة ويقلل من نسبة الإصابة بها لا يتأثر بالحرارة ولا يذوب في الماء. تناول البصل طازجا للاستفادة من الإنزيمات الموجودة فيه، لأن الإنزيمات تتخرب بفعل الحرارة العالية. وفيما يلي وصفتين سريعتين لتناول البصل: سلطة البصل والطماطم. قطع البصل والطماطم إلى شرائح رقيقة وأضفها إلى وعاء. قدمها مع قليل من زيت الزيتون والخل والملح والفلفل حسب الرغبة. البصل المشوي. قطع البصل إلى شرائح سميكة، وضعها على صينية خبز مبطنة بورق الزبدة. رش البصل بزيت الزيتون ورشه بالملح والفلفل حسب الرغبة. اشوي البصل في فرن محمى مسبقا على درجة حرارة 200 درجة مئوية لمدة 20 إلى 25 دقيقة، أو حتى يصبح طريا ومحمرا. تأكد من تناول البصل بعد الوجبات، لأنه يحتوي على أحماض عضوية تزيد من حموضة المعدة وتساعدها على الهضم. البصل لعلاج نزلات البرد. البصل يعتبر مكمل غذائي طبيعي يساعد في علاج نزلات البرد وتقوية المناعة وطرد الجراثيم والفيروسات من الجسم. هناك بعض الطرق المحترفة والمختصرة لاستخدام البصل في علاج نزلات البرد: وضع شريحة من البصل داخل الجوارب أسفل القدم قبل النوم وتركها لليوم التالي. تناول البصل الأخضر الذي يساعد في علاج نزلات البرد ويطهر المعدة وينظم عملية الهضم. استنشاق رائحة البصل لمدة 3 إلى 4 دقائق، أو اترك البصل بجانب السرير أثناء النوم ليعمل على فتح الأنف ومساعدتك على النوم. استخدام وصفة البصل والسكر لعلاج الزكام، حيث تمزج البصل والسكر معا للحصول على فائدة أكبر. ماذا يحدث في جسمك عندما تتناول البصل؟ يحتوي البصل على مضادات الأكسدة مثل الكيرستين التي تساعد في خفض مستويات الكوليسترول السيء في الجسم وتحسين صحة القلب والأوعية الدموية. البصل الخام مصدر ممتاز لفيتامين سي الذي يساعد في تقوية مناعة الجسم ويعزز إنتاج خلايا الدم البيضاء التي تدافع عن الجسم ضد البكتيريا والفيروسات، مما يجعل البصل
البصل الخام ضروريا للوقاية من الأمراض الشائعة مثل البرد والإنفلونزا. يعزز صحة القلب والأوعية الدموية. يساهم في إنقاص الوزن بفضل محتواه العالي من الألياف ونسبة السعرات الحرارية المنخفضة، ويعمل على علاج البرد وتقوية المناعة وطرد الجراثيم والفيروسات من الجسم. يحتوي البصل على نسبة عالية من الفيتامينات وحمض الفوليك وبعض الخصائص الأخرى التي تعمل على النوم والاسترخاء ويعالج الاكتئاب. ويحتوي البصل على بعض الفيتامينات التي تعمل على تعزيز صحة البشرة والوقاية من التجاعيد والبقع. ويحتوي البصل على بعض الفيتامينات والخصائص المضادة للالتهابات والبكتيريا. يلعب دورا هاما في منع وتقليص تطور الأمراض الخطيرة مثل السرطان والسكري. يحفز الجهاز المناعي من أجل مواجهة الأمراض والفيروسات. يساعد في تثبيت مستوى السكر في الدم بفضل محتواه العالي من الألياف والبوتاسيوم والمواد الغذائية الأخرى. يحتوي البصل على معدن الكروم الذي يساعد في تنظيم مستويات السكر في الدم ويعزز صحة العظام ويحسن الكثافة العظمية بفضل محتواه من المواد المغذية. يساعد في مقاومة سرطانات المبيض والثدي. يحارب التنكس البقعي ويحمي خلايا العين بفضل محتواه من الكاروتينات وفيتامين ألف واللوتين وزيكسانثين. يعزز الصحة والشعر ويمنع تساقطه ويحارب قشرة الرأس ومشاكل فروة الرأس. يحتوي على المنغنيز الذي يعمل كعامل مساعد للعديد من الإنزيمات ويسهل عمليات التمثيل الغذائي المختلفة. يساعد في تنظيم نسبة السكر في الدم بسبب وجود الجلوكوزين الذي يشبه هرمون الأنسولين، ويقلل من كمية الكوليسترول الضار في الدم. عند تناول نصف بصلة متوسطة في اليوم يعمل كمضاد للالتهابات والبكتيريا بفضل محتواه من الفيتامينات والخصائص المضادة للالتهابات. ويعزز صحة الجهاز الهضمي. يقلل الالتهابات بفضل الأحماض الدهنية الموجودة في البصل. يساعد في تنظيم ضغط الدم ومستويات الكوليسترول. يعمل كمضاد للأكسدة والالتهابات. يساعد في تحسين صحة الفم. يعالج مشاكل الجهاز التنفسي. يساعد في تحسين إنتاج هرمون التستوستيرون وهو هرمون الذكورة المسؤول عن تعزيز الرغبة الزوجية. يعمل على تقوية الأعضاء التناسلية وزيادة هرمون التستوستيرون عند الرجال، مما يؤدي إلى تعزيز الرغبة الزوجية وتقوية العضو. ويساهم قشر البصل في تحسين صحة الجهاز التناسلي للرجل والحفاظ عليه على المدى البعيد. يعمل على مساعدة الجسم على تدفق كميات من الدم إلى العضو لمساعدته في عملية الانتصاب. يساعد في تقليل مخاطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية بفضل خصائصه المضادة للأكسدة والالتهابات. يحمي الجلد من أشعة الشمس الضارة ويقلل من تصبغات الجلد بفضل محتواه من فيتامين ألف ومضادات الأكسدة الأخرى. ويعمل كمضاد للحساسية ويساعد في تحسين عملية التنفس لدى مرضى الربو. يساعد في تخفيف أعراض انقطاع الطمث بسبب احتوائه على الكالسيوم. يعزز صحة الجهاز الهضمي ويساعد في امتصاص المعادن الهامة مثل الكالسيوم. يقلل من مخاطر الإصابة بسرطان المعدة والقولون بفضل محتواه من مركبات الكبريت ومضادات الأكسدة الفلافونويد. ويحارب قشرة الشعر ويحمي فروة الرأس من البكتيريا بفضل خصائصه المضادة للبكتيريا. يعمل على تحسين صحة الفم ويقلل من مخاطر الإصابة بتسوس الأسنان وأمراض اللثة. ويعمل على تحسين صحة الجهاز التنفسي. يقلل من مخاطر الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا. ماذا يحدث لمريض السكري عند تناول البصل؟ البصل مفيد لمرضى السكري لأسباب عدة، منها تعزيز صحة السكري وخفض نسبة السكر في الدم، ويعتبر غذاء منخفض المؤشر الجلاسيمي. يساعد أيضا في تحسين صحة القلب ووظيفة الجهاز الهضمي. يمكن تناول البصل بطرق متنوعة أو تحضير عصير البصل للاستفادة من فوائده. ماذا يحدث لمريض القلب عند تناول البصل؟ يعتبر البصل مفيدا لمرضى القلب بفضل خصائصه المضادة للالتهابات والمواد المغذية الموجودة فيه. يساعد البصل على تقليل مستويات الكوليسترول والدهون الثلاثية في الدم، مما يحسن صحة القلب ويقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب. بالإضافة إلى ذلك يحتوي البصل على مركبات الفلافونويد التي تحارب الالتهابات وتعزز صحة القلب. ماذا يحدث لمريض الضغط عند تناول البصل؟ البصل لا يؤثر بشكل كبير على معدلات ضغط الدم، ولكن يحتوي على عناصر قد تساهم في الحد من الجهد الحاصل على عضلة القلب، وهو ما قد ينعكس إيجابا على مستويات ضغط الدم. ومع ذلك لن يكون هذا التأثير واضحا من خلال تناول البصل ضمن المعدلات اليومية الآمنة. ينصح المصابين بارتفاع ضغط الدم بتوخي الحذر مع تناول البصل. البصل الأحمر يحتوي على مادة الكيرستين التي
التي تساعد في الحد من ارتفاع ضغط الدم. ماذا يحدث لمريض الكبد عند تناول البصل؟ البصل يعتبر مفيد لمرضى الكبد في بعض الحالات، حيث يساعد في تخفيف أعراض الكبد الدهني وتحفيز إنزيمات الكبد للعمل على طرد السموم، ولكن يجب الانتباه إلى تجنب تناول البصل الفاسد أو الملوث بمركب الأفلاتوكسين، لأنه قد يتسبب في الإصابة بسرطان الكبد ويؤثر على وظائف الكبد. في المجمل يمكن أن يكون البصل مفيدا لمرضى الكبد عند تناوله بشكل معتدل وضمن نظام غذائي صحي، مع الحرص على استخدام البصل الطازج والخالي من العفن والبقع السوداء. ماذا يحدث لمريض الكلى عند تناول البصل؟ يعتبر البصل مفيدا لصحة الكلى بشكل عام، حيث يساهم في تعزيز وظائف الكلى وخفض مستويات ضغط الدم المرتفع وتحسين التمثيل الغذائي، إلا أنه لا يوجد دليل قاطع على أن عصير البصل والعسل يعتبران علاجا بديلا لمرضى الفشل الكلوي. ماذا يحدث لمريض الضعف الزوجي عند تناول البصل؟ يساعد البصل في علاج الضعف الزوجي وتحسين الرغبة الزوجية لدى الرجال، يعمل على تحسين إنتاج هرمون التستوستيرون وتنشيط الدورة الدموية، مما يزيد من ضخ الدم للعضو ويطيل فترة العلاقة. البصل الأخضر يعزز الخصوبة بفضل احتوائه على فيتامينات بي المركبة والفلافونويدات المضادة للالتهابات. للاستفادة من فوائد البصل يمكن تناول عصير البصل قبل العلاقة. ماذا يحدث لمريض البروستاتا عند تناول البصل؟ البصل مفيد لصحة البروستاتا لأسباب مثل الحماية من سرطان البروستاتا والوقاية من تضخم البروستاتا الحميد. يمكن استخدام البصل في النظام الغذائي وتجربة وصفات تستخدمه كمكون رئيسي. قشور البصل تفيد في علاج التهاب البروستاتا بفضل تأثيرها المضاد للبكتيريا والالتهابات. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء. جميع حقوق التأليف والنشر محفوظة فقط وحصريا لقناة الوصفات الزوجية.